مرحبا، اليوم غدانا سمك بحري. نوع هذا السمك سمك غريبة، أخذته من أبو كرار الأسماك البحرية. ملح وليمون، ملح وليمون فقط، وخليته بالفرن. ورا ساعة أو أقل الساعة خليت التتبيلة، وكانت كجب حار مع دبس الرمان. بكيفكم انتو تتبيلتكم شو تخلون، أنا دائما أستعمل الكجب الحار قليل من عنده ودبس الرمان. بعدين أشغل العين الفوق، ورا ما شغلت العين الفوق ورا دقائق طلعتها. مثل ما تشوفون هذا منظرها. وفي هذه سفرتنا على الغداء، سهمكم العافية. فتحنا السمكة وشفنا طعمها، طعمها شبيه جدا بسمك القطان، يعني اللي ياخذه ما راح يتندم. شكرا لمتابعتكم، تحياتي أم نور، مع ألف ألف سلامة.